اسولف وياك؟ احنا اجرينا كرسي. شلونك؟ زينة. شو اخبارك؟ زينة. شو اسمك؟ عفوا sorry. فاطمة ايش قد عمرك؟ 2011. 2011؟ اي. يعني ايش قد 13 سنة؟ 14. 14. 14. ليش متوترة؟ أول مرة لقاء. okay، ما لك علاقة باللقاء، عوفي الكاميرا، اسولف وياك. تمام. شو رأيك؟ نعوف الكاميرا ما نباوع عليها؟ تمام. زين، شنو الطموح؟ والله أخلص من الدراسة. يعني مو دكتورة لا، طبيبة أسنان. شلون تخلصين من الدراسة؟ يعني أخلص من الدراسة وأروح منها طبيبة أسنان. كبر. أسألي السؤال. براحتك. سهل لا صعب؟ سهل. من هو الشخص اللي تغارين منه وليش؟ ما عندي أحد أغار عليه. تغارين منه؟ أخوي. كنت أفرقه. ها. يفرق. أمي. خالة هسه نمدح بيك، ايش بيها؟ بيني وبين أخوي يعني. شلون؟ يعني تخيلي إذا صارت مشكلة مو بس هو يتهزل. Select all. جميعنا. كنا العراق. وإذا بس أنت غلطانة، بس أنت تترزل. بس أنا أكيد. ما يترزل هو. أكيد. صغير. زين، تحبين أخوك؟ أكيد لا، ما عندي لا، أحب. الله يحفظكم حبيبي، انطيني هدية. الله يحفظكم إن شاء الله ويستر عليكم ويوفقكم. شفتك بخير. وأنت بخير. هيا. راحت بشوفتك كلش. عاشت ايدك، هذه هدية. شفناك كذا نمشي وشفناك ولا ندري. والله. والله ألف هلا. هذه هدية مقدمة من السلطانة لينو، package خاص للعناية بالجسم أو الشعر أو البشرة، عنوانها بالحلواني، تقدرين تمري لها وتستلمي. تمام، شكرا. شوفك وأنت بخير. مع السلامة. مع السلامة. الله فدوى لعيونك. bye.